السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا كامل بألف خير. الفيديو هذا اكزرسيس كومبلي راح نديرو فيه جورنال غران ليفر بالانس اي بيلون. البيلون راح نديرو البيلون انيسيال و لو بيلون دو كلوتور. بون اللي ما شافش الفيديوهات جو بونس ماشي سي با سور، جو بونس بلي هذه هي لا ديرنيير فيديو في لو اس 1 في لا كونتابيليتي فينانسيير. بون في لو اي راح نحط لكم بلاي ليست، وراح نحط لكم لي فيديو اللي تابعين لهذا ليكزارسيس. اوكي، دو فيديو اي فوالا. اللي ما شافهمش يشوفهم، واللي مازال ما بداش يبدا يقرا على روحو. لا يفوتوا التران، واذا فاتوا التران كلهبوا بي وحيجيوه لي نوي بلونش. راني ما نامنش بقرايه ليله الرعد باش ما نكذبش عليكم. سي اجور، كي تكون اجور سي بيان، خاطرش انا من نوع كنت ولا زلت من النوع اللي يرقد بكري وما ينوضش بكري. دونك ما اجور كانت توالمني بزاف. مانيش ماجور، جامي ماجوريت الحق، ما كانش بيت تاعي اني ماجوري. كنت نقرا قسم نقرا مرتاحه. اوكي فوالا. اللي يحب ماجوري اجور ويزيد يصير شوي ويزيد يتعب شوي اكثر واكثر. اللي ما يحبش ماجوري اجور برك ونظم روحك، شبي لي ريزومي تاعك باش من بعد عرفنا قبل ليكزام. شتو ليلة الرعد هذيك قبل ليكزام بالليله هذيك تهز تريفيزي لي الريزومي تاعك، الملخصات تاعك، ماشي تروح تقرا من ضرب جديد. اسك سي كلار؟ فلنبدا. بون au début de mois de janvier 2018 l'entreprise Mina possède les éléments suivants. شوفوا قالك في الديبي، دونك حنا نهضروا على البدايه تاعها. راح تبدا بواش؟ راح تبدا بلي زيليمون سويفون، راح تبدا بهذا لي زيليمون. لي زيليمون هذا واش راح يبينوا لنا؟ اللي حيعاونونا نديرو واش نديرو لو بيلون انيسيال، يعني الميزانيه الافتتاحيه. لو بيلون انيسيال اوكي. au début de janvier, mois de janvier جابت لي زيليمون سويفون. راح تبدا ليكزارسيس تاعها الحمد لله باردون. راح تبدا ليكزارسيس تاعها بهاد لي زيليمون راح نهضرهم درك بعد. راح تبدا ماتير بروميير 200,000 دينار، ستوك دو ماتير بروميير. ستوك هذا دراهم فلاكاس بقيمة 900 دينار. ستوك دو برودوي فيني بقيمة 100,000 دينار. ماتير بروميير ماتيريال دو ترونسبور بقيمة 520,000 دينار. بروفي دانفونسيون 300,000 دينار. ماتريال هذه براءة الاختراع. ماتيريال دو اي اوتياج اندستريال بقيمة 610,000 دينار. ديزولي. فون ديبوزي à la banque، يعني دراهم محطوطين في لا بنك بقيمة 180,000 دينار. emprunt à long terme بقيمة 500,000 دينار جزائري. 500,000 دينار جزائري. fournisseur d'immobilisation بقيمة 200,000 دينار. et capital IME à déterminer، يعني احنا حسبوه. ركزوا معايا هنا مليح، هذو هما لي زيليمون راح تبدا بهم. عندها ستوك، عندها فلاكاس، عندها برودوي فيني، ستوك برودوي فيني. عندها ايموبيليزاسيون اللي هي اوتر ايموبيليزاسيون اللي هما immobilisation corporelle matériel de transport. عندها immobilisation incorporelle brevet d'invention. matériel et outillage industriel immobilisation corporelle. هنايا هاي immobilisation corporelle. fonds déposés à la banque هاي باينة، هذا immobilisation incorporelle. immobilisation corporelle. وعندنا emprunt قرض بقيمة 500,000 دينار جزائري. وعندنا فورنيسا ديموبيليزاسيون يعني دين، سيدات هذه بقيمة 200,000 دينار. وكابيتال ايمي راح نحسبوه. الكابيتال راح نحسبوه. شوفوا في لي دوني واش قالك قبل ما نروح لي زينومون الاخرين. نبداو بسا. قالك établir le bilan initial. البيلون راح نروحو نخدمو لو بيلون. البيلون كيما شفناه في الفيديو اللي فات فيه الاكتيف وفيه الباسيف، فيه الاصول وفيه الخصوم. يا اخي الاصول تاعنا فيها جزئين، لاكتيف نون كورون فوالا اللي هي الاصول غير جاريه،
جارية. واش عندنا immobilisation incorporelle، عندنا حاجة اللي هو brevet d'invention بقيمة 300,000 دينار. الإيموبيليزاسيون كوربورال اللي هي التثبيتات العينية، شحال عندنا؟ عندنا زوج، عندنا ماتيريال دو ترونسبور بقيمة 520,000 دينار، وماتيريال اي اوتياج اندستريال بقيمة 610,000 دينار جزائري. اوكي، عندنا دو زيليمون. بوغ immobilisation financière ما عندناش، فارغ. نروحو نديرو التوتال تاعهم. توتال نيميرو 1 سي لا سوم تاع سي 3 مونطون، تعطينا 1,430,000 دينار. اسك سي كلار؟ سما هادو هما التثبيتات اللي بدات بهم الخدمه تاعها، اللي بدات بهم ليكزارسيس تاعها. نروحو لاكتيف كورون تاعها اللي هو الاصول الجاريه. الاصول الجاريه عندنا فيها لي ستوك اي اون كور. لي ستوك عندنا دو ستوك، عندنا ستوك دو ماتيير بروميير بقيمه 200,000 دينار، عندنا ستوك دو برودوي فيني بقيمه 100,000 دينار. لي كليون ما عندناش، لي كليون ما هضروناش على لي كليون، ما عندنا ني كريونس ني والو. اوكي، سما بدات بهاد لي ستوك. لي ديسپونيبيليتي ولا لا تريزوري، يعني المتاح ولا الاموال المتاحه ولا الخزينه. عندنا في لا بنك قالنا بلي عندنا قيمه 180,000 دينار جزائري، وفي لاكاس عندنا قيمه 90,000 دينار جزائري. يا اخي نديرو الدوزيام توتال، ها هو كي ولا التوتال اكتيف سي لو توتال 1 بلس توتال 2، يعني ديزولي، يعني هذا زايد هذا يعطينا توتال اكتيف. كملنا مع الاصول تاعها. نروحوا للخصوم، سهل وبسيط. عندنا لي كابيتو بروبر. لي كابيتو بروبر ما هضرنا على حتى حاجه، هضرنا غير على لو كابيتال ايمي. الكابيتال ايمي هذا اللي قالنا اديتيرميني، يحدد، نحسبوه. حنحسبوه كيفاش راح نحسبوه؟ خلينا ما نهضرش عليه حتى نحسبوه. من بعد هضرنا الديون. درنا ديون، قالنا بلي عندنا ان امبران وعندنا فورنيسور دي موبيليزاسيون. باسيف نون كورون اللي هي الخصوم غير جاريه، عندنا دي زومبران. عندنا ان امبران بقيمه 500,000 دينار، امبران اللي هو قرض. فورنيسور دي موبيليزاسيون بقيمه 200,000 دينار. وعلاش درنا؟ تجيو تقولي لي علاش درتيه لو فورنيسور دي موبيليزاسيون في الباسيف نون كورون ما درتيش في الباسيف كورون؟ علاش؟ جينيرالمون حنا الفورنيسور دي موبيليزاسيون ولا مورد التثبيتات حنا نشريو عليه فايت مليار باغ اكزومبل، قيمه تاع فايت مليار. مؤسسه ما تقدرش تروح تهز مليار كامل تروح تحطه في ايموبيليزاسيون، وهي عندها ديجا لازم تشري لي ستوك، تشري ماتير بريمير، عندها امور اخرى تخلص ديون قصيره المدى يعني اكور تيرم. ما تقدرش تروح تحط المليار هذاك الكل. دونك لي موبيليزاسيون فورنيسور دي موبيليزاسيون اللي هو مورد التثبيتات جينيرالمون يتحط في لو باسيف كورون نون كورون كي ما يهضروش عليه، في ليكزارسيس وين يتحط، تحطوه في الباسيف نون كورون. وزيدوا كونفيرمي مع البروف تاعكم، نختاركش انا نهار ليكزامان ماشي انا اللي حنصح لكم الورقه، حيصح لكم البروف تاعكم. زيدوا كونفيرمي مع البروف، قولوا الاستاذ اذا ما هضروناش خلاص على الفورنيسور دي موبيليزاسيون وين نحطوه، في لي نونسي تاع ليكزارسيس في وين نحطوه، اسك في الاكتيف باسيف نون كورون ولا في الباسيف كورون، وهو يديروه. تبعوه هو، بصح انا بالمنطق نهضر لكم بالمنطق. الفورنيسور دي موبيليزاسيون جينيرالمون نخلصوه بعد عام. اوكي، اختاركش راح نشيو من عنده حوايج دي فريمون يحتاجوا دراهم، حنشيو من عنده التثبيتات، اراضي، مباني، الات الى غير ذلك، وانتم مخمخوها في مخكم. بون نديرو التوتال 2 ديريكتومون، خاطرش لي زيليمون تاعو معروفين، نلقاوها 700,000. اوكي، حنا على بالنا في لو بينون بلي التوتال اكتيف يساوي توتال باسيف. يا اخي توتال اكتيف لازم يساوي توتال باسيف. يا اخي حنا توتال اكتيف لقيناه 200,000 ورانا مكونفيرميين، يعني رانا متاكدين بلي راهو 200,000، لازم تكونوا متاكدين يعني حسابكم صحيح. يساوينا توتال باسيف. هنا توتال باسيف واش هو؟ واش نحسبوا هنا كيما هنا عندنا واش عندنا توتال باسيف هو لو كابيتال ايمي اللي هو لي كابيتو بروبر اللي فيها غير لو كابيتال ايمي
زايد لو باسيف نون كورون. يا اخي سما واش راح نديرو؟ يساوي كابيتال ايمي، ها هو هكي، زايد باسيف نون كورون. يا اخي حنا هذا راهو مجهول، هذا هو الاكس تاعنا، وعندنا هذا راهو معلوم. دونك راح نحسبو هذا اللي هو لي كابيتو، كابيتال ايمي يساوي لنا 200 مليون موان شكون هادو شحال هما 700 موان 700 شحال يعطينا 1 مليون 300 دينار. هذا هو لو كابيتال ايمي تاعنا، وها هي كي النتيجه راني حطيتها اونفير باللي رانا حسبناه. اسك سي كلار؟ ولازم تتاكدوا بلي التوتال اكتيف تاعكم راهو صحيح. اوكي صحيح، هو يعني حتى يكون يخرج لكم غلط راه يخرج لكم الكابيتال راه يخرج لكم حسب واش حسبتوا، بصح لازم يكون صحيح. علاش؟ خاطرش لي زينيمون بعد نحتاجو لي زينيمون تاعنا، خاطرش الكابيتال ايمي لازم نحتاجوه، خاطرش وين راح نلوحوه راح يتزاد في لو بيلون دو كلوتور، يعني في الميزانيه الختاميه. هذا هو لو بيلون انيسيال تاعنا، هذا هو لو بيلون اللي تبدا به المؤسسه الخدمه تاعها، تبدا به تاعها الاكزرسيس تاعها، ولا يقولوا لها بالعربيه الدوره. اوكي كملنا مع لو بيلون انيسيال، باش ما نعاودوش نرجعوا له دركا. رجينا للرسمين اللي هما لي زوبيراسيون اللي صراو دورون لاني، اللي صراو في العام. اوكي واش قالك؟ او كور دو موا دو جانفيي، هنايا عندنا عطاونا كو لي زيليمون تاع موا دو جانفيي، مي ليكزارسيس راهو يمشي على عام. هنايا باش ما نكثرش ليكزارسيس درت على لو موا دو جانفيي برك. Ok. Au cours du mois de janvier, l'entreprise a procédé aux opérations suivantes. La première opération, le 2 janvier 2018, achat de marchandises 20 000 dinars à crédit selon la facture numéro KZA. Bon de réception de marchandises, c'est le numéro BR, bon de réception 02. Je vous fais l'opération. Un achat. من عند من نحنشيو من عند الفورنيسور. دونك اشا سي امبلوا، دونك المونطون راح نخلص نديروه في الديبي. من عند نحنشيو من عند الفورنيسور او قالنا اكريدي. دونك لا ressource سي لو فورنيسور، فورنيسور دو بيان اي سيرفيس، لاختاش سي دو مارشانديز دي بيان. اوكي اللي هو هنايا ressource اللي وين نسجلوا المونطون في الكريدي. سي كلار؟ لا بالكم بالكونت تاعها سي 380 وهذا لو كونت تاعو سي 401 selon la facture. دونك عندنا لي بيلي تاعنا، لي بيلي عندنا لو مونطون. اسك سي كلار؟ هذه سي لا بروميير اوبيراسيون، خاطرش هنا عندنا دو بارتي في هاد لوبيراسيون. لا بروميير بارتي ديزولي قبل ما نروحوا وي بون فهمتوا هاد لا بارتي، مي شوفوا كي نروح نسجل مي راح تجيو تلقاو دي زيليمون ديجا الفوق. راني معاكم حنجيو نسجلو 2 جانفي 2018، مي قبل ما نسجلو لو 2 جانفي 2018 لازم نسجلو لو 1 جانفي، لي زيليمون تاع لو 1 جانفي. يا اخي لي زيليمون تاع 1 جانفي بون اللي جاو في لاكتيف كامل اللي درناهم في لو بيلون انيسيال اللي جاو في لاكتيف كامل وين يتحطوا في الديبي بلي كونت تاعهم. فوالا ها هما كي لي كونت تاعهم بلي زانتيتولي تاعهم بلي مونطون تاعهم في الديبي اللي جاو في لاكتيف كامل. اي بور لو باسيف عندنا 3 زيليمون برك اللي هما لومبران، كابيتال اي فورنيسور دي موبيليزاسيون. كل واحد تاعو بلو كونت تاعو، ها هم في الكريدي وهذو راهم في الكريدي لي مونطون تاعهم. اوكي تقدروا تكتبوا اوبيراسيون انيسيال كوم لي بيلي. هنايا حتجيب تقولي علاه درتي هذوك في الكريدي وهذوك في الديبي. في الكريدي على واش لختاكش نحتاجو دي ريسورس اللي هما لي ريسورس هما لو فينانسمون. بور لو فينانسمون شكون هما لومبران، لو كابيتال والكريدي تاع الفورنيسور. لختاش لو كما يكونوش عندي هاد لي 3 زيليمون ما نقدرش نشري هاد لي زيليمون اللي عندي هنا. اوكي دونك هذه هما المصدر وهذا هما الاستخدام، كريدي
ا ressources emploi. لو كان ما جاوش عندي هذو كمصدر ما نقدرش نشري هذه الاستخدامات. اسك سي كلار؟ سي كلار. نرجعوا لوبيراسيون تاعنا. لا بروميير اوبيراسيون قلنا بلي راهي اوبيراسيون داشا. يا اخي خرجنا فيها لومبلوا، خرجنا فيها لا ريسورس، خرجنا فيها لي بيلي. نروحو نسجلوها في الجورنال تاعنا. اش راح نتعاملوا بلو كونت تي درك صاي. لو جورنال واش راح نديرو؟ نكتبوا لا دات هنا، ها هي كي لا دات لو 2 جانفي 2018. عندي دو كونت، واحد في الديبي واحد في الكريدي. اللي يجي في الديبي شكون هو لومبلوا اللي هو لاشا، نحطوا لو نيميرو دو كونت تاعو هنا. لو كليون راهو لو فورنيسور راهو ريسورس، هو اللي شينا من عنده اكريدي. نيميرو تاعو سي 401. كملنا معاه. بشحال شرينا؟ 20000. شحال راح يجينا من الفورنيسور؟ 20000. دونك لو مونطون سي 20000 في الديبي و 20000 في الكريدي. لي بيلي تاعي سي فاكتور داشا، هاي فاكتور نيميرو 1 سي اف ا سي اشا 03. كملنا مع لا بروميير بارتي. في لا دوزيام بارتي واش قالوا لنا لو بون دو ريسبسيون، يعني ريسبسيونينا ماشي شرينا برك، راهي كاينه اون ريسبسيون، يعني رانا دخلناهم، شرينا لي مارشانديز ودخلناهم وين؟ لو ستوك. بون دو ريسبسيون دو مارشانديز نيميرو بي ار 02، ولا كاين اللي يكتبها بي او بون دونطري، بي او بون دونطري، ايصال الدخول، ايصال الاستقبال بالعربيه نورمال. هنا عندنا في البون، نرجعو هنا عندنا لا ريسبسيون، يعني راح تجينا من عند بلاصه وتدخل لنا وين؟ لو ستوك. سما لو ستوك هو ستوك دو مارشانديز، راح يكون هو لومبلوا. منين راح تجي من لو كونت 380 من لاشا، راح يكون هو لا ريسورس. هنا كي تدخل لو ستوك يعود هو لا ريسورس. فوالا عندنا دو كونت. قلت لكم في اللي كيكون عندكم لا ميم جورني تقدروا ديروا زوج شلطات خلاص راكم بيان بلي رانا في لا ميم جورني، مازلنا ما قفلناش لوبيراسيون تاع هذا لو جور. قالك بلي ريسبسيوني لا مارشانديز كي شريتها راح تدخل لي لو ستوك. لو ستوك سي لومبلوا، ها هو كي الكونت تاعو يجي في الديبي. الانتيتولي تاعو ستوك دو مارشانديز. من عند من حتجيني من لو كونت اشا دو مارشانديز باش تبان بلي راني شريت مارشانديز ودخلتها لو ستوك، شريت ودخلت لو ستوك. دونك سي لا ريسورس 380 بشحال؟ 20000. تختارك شحال عندنا كي نشريو ندخلو بلو كو داشا. لا مارشانديز تاعنا ولا لا ماتيير بروميير تاعنا تدخل بلو كو داشا اللي هو نفسه 20000 دينار. 20000 في الديبي، 20000 في الكريدي. La bande de réception ou la bande d'entrée numéro كذا c'est le les billets. J'espère تكونوا فهمتوا هاد l'opération. نروحوا la troisième opération. La deuxième opération c'est quoi? C'est le 5 janvier, vente à crédit d'une machine de production de 120 000 dinars selon la facture FV07. بعنا لما نبيع لو كليون عندي vente. Donc c'est la ressource لينا في الكريدي. وش بعد une machine de production elle est considérée comme marchandise. هنا رانا نعتبروها كسلعة. اوكي ما قالوليش بعت immobilisation، بعت une machine de production على اساس راهي سلعة. لما بعت le client c'est l'emploi. لوين نسجلوا المونطون سي في الديبي. عندنا une seule opération هنا، une seule partie اللي هي la vente. بعنا selon la facture. فوالا عندنا لو مونطون، عندنا لي بيلي وعندنا لا دات. نروحو نسجلوها في لو جورنال تاعنا. فاسيل ماسيل. فوالا بعنا لو كليون. دونك لو كليون سي امبلوا، ها هو كي لو كونت تاعو 411 رانا حطيناه في الديبي. intitulé c'est client. 701 c'est bon قلت لكم marchandise. فوالا درناها هنايا في ليكزارسيس درتها برودوي فيني على اساس راهي اونتربريز اللي تنتج آلات الانتاج. اوكي نورمال اللي دارها كوم مارشانديز ساع اي صحيحه. اوكي اللي دارها
comme marchandise صحيحة. هنا درتها comme produit fini. 701 ها هو كي لو كونت تاعها ديرو هنايا الاخر parce que c'est une ressource. La vente راهي ressource. Le montant c'est 120 000 pour le débit et le crédit de chaque compte. Et le libellé c'est la facture numéro FV07. قلنا بلي كاينه une seule partie donc نقفلو l'opération. ما عندناش اوبيراسيون وحده اخرى في هذيك لا جورني. عندنا في لا troisième opération قالك le 15 janvier 2018 paiement des achats de la facture numéro FA03 par chèque bancaire numéro كذا وكذا. قالك خلصنا لا فاكتور هذه. وين هي؟ واش من فاكتور؟ سي هذه هي الفاكتور داشا اللي نهضروا عليها. قالك بلي لونتربريز راهي خلصت لو فورنيسور. دونك عندنا دو كونت اللي هما بنك داكش هي حتكون هي المصدر لا ريسورس دونك كريدي يخرج منها الاخر. وشكون حنخلص لو فورنيسور داكش سي ان اشا. دونك الفورنيسور سي ان امبلوا. هنا لو مونطون يتسجل في الديبي. شوفوا كيفاش في لو جورنال نكتبوا لا دات. ها هي كي لا دات لو 15 janvier 2018. لو كونت امبلوا اللي هو فورنيسور نحطوه في الديبي. اي لو كونت اللي هو ريسورس اللي هي لا بنك 512 نحطوها في الكريدي. نجبدوا لي زانتيتولي نبعدوهم شويه باش نفرقوا بين الديبي والكريدي. شحال راح نخلص سولون لا فاكتور اف ا 03 حنخلص 20000. يا اخي شريت عليه ب 20000 ها هي كي راح نخلصو 20000. دونك 20000 تاعي من الكريدي تاع لو كونت بنك تدخل لو ديبي تاع لو كونت فورنيسور. لي بيلي تاعي سي شيك بانكير نيميرو 0 سي بي نيميرو سي بي 05. لازم ديروا لي بيلي تاعكم. واذا ما عطاهولكمش البروف ما تحوسوش عليه كتبوا اشا ولا بايمون فرات اوكي. واذا عطاوهولكم راكم تحطوه. Pour la quatrième opération, c'est le 20 janvier 2018, remboursement de 150 000 dinars de l'emprunt par chèque bancaire CB05 non CB06 لخاطرش حنا استعملناه ديجا هنا اوكي. CB06 قالك باللي رومبورسينا قيمة 150 ألف من لومبران خاطرش ديجا رانا في الديبي عندنا ان امبران. فوالا لومبران بقيمة 500 ألف دينار جزائري. قالك باللي في هاد لا جورني راهي لونتربريز في لو 20 جونفي خلصت منه 150,000. هنا عندنا دو كونت. شكون هو لا ريسورس خاطرش خلصنا. دونك لا ريسورس تاعنا شكون هي؟ لا ريسورس سي بنك ولا لو شيك بانكار تاعنا اللي هو نحطوه في الكونت كريدي. وشكون هو المصدر الاستخدام؟ راح نستخدموا هاد الدراهم باش نخلصوا لومبران. دونك لومبران سي ان امبلوا وين نسجلوه في الديبي. فوالا عندنا لا دات عندنا لو مونطون عندنا لي كونت ا ديبيتي اي لو كونت ا كريديتي اي لو ليبيلي. سمات كلشي تاعنا راهو واضح ما فيهش حتى لبس. La journée 20 janvier 2018, le compte emprunt هو 164 لخاطرش راهو emploi نحطوه في الديبي et 512 راهو ressources نحطوه في الكريدي. نكتبوا لي زانتيتولي تاع لي كونت تاعنا نحطوا لي مونطون اللي هو قالك 150,000 نحطوا المونطون تاعنا في الديبي وفي الكريدي دو شاك كونت. لي بيلي سي لو شيك بانكير 1 CB05 ولا remboursement d'emprunt. Est-ce que c'est clair? نروحوا للcinquième opération. La cinquième opération, le 24 janvier 2018, vente de marchandises pour 200 000 dinars selon la facture et le règlement par chèque bancaire, pas de sortie de magasin. هنايا قالك vente de marchandises بعنا une marchandise بقيمة 200 ألف دينار جزائري. عندنا la première partie يا أخي. La deuxième partie في هاد l'opération c'est le règlement باش يخلصني le client. أنا بعت donc c'est هذه c'est la ressource نحطو في الكريدي le montant. لما نبعت le client c'est l'emploi نحطو le montant في الديبي.
هذه لا بروميير بارتي. عندنا لو مونطون، عندنا لا فاكتور اللي هي الليبيلي، وعندنا لا جورني اللي هي 24 جونفي. 24 جونفي فوالا، قلنا الكليون سي لومبلوا، نحطو لو 411 في الدي بي. vente de marchandises سي لا ressource، نحطوها 700 في الكريدي. لي زانتيتولي تاعهم كيما راكم تشوفوا فيهم هك بعد. لو مونطون سي 200,000 دينار، بعنا له بقيمة 200,000 دينار. لي بيلي سي لا فاكتور دو فونت نيميرو 08. اسك سي كلار؟ هذه لا بروميير بارتي من لابيراسيون اللي صارت في لو 24 جونفي 2018. لا دوزيام بارتي واش قالنا؟ لو ريغلومون بار شيك بانكار. خلصنا بار شيك بانكار. شكون يخلصني؟ سي لو كليون. بار واش؟ شيك بانكار، يعني حيدخلوا الدراهم في لا بنك تاعي. كليون هو لا ريسورس هنا، دونك لو كونط وين حنسجلو لو مونطون؟ حنسجلوه في الكريدي. اي بنك راح نسجلوه وين؟ اللي هي امبلوا وقتاش تدخل فيها الدراهم، حنسجلوه في الديبي. اوكي. هنا دارلك واحد لا ريمارك، قالك با سورتي ماغازان، ما خرجناش من ستوك، ما عطاوها لنا برك كملاحظه، بصح كي ما يهضروناش عليها ما نخرجوش لخاطرش ما عندناش لا بيس جوستيفيكاتيف. وزيدوا سقسيو البروف تاعكم، قولوا استاذ اذا ما هضرت، اذا هضرتنا على لي ستوك اسك كي ما تهضرناش على لي ستوك، اسك نديروا لا سورتي تاع لي ستوك ولونطري ولا لا لا. واذا قالكم لا لا سي لا لا، واذا عطاكم في لينونسي بلي كاينه سورتي كيما هنايا قالنا بلي كاينه ريسبسيون بون ريسبسيون، تسمى كاينه اونطري او ستوك، هنا راكم ديروها. ما درلكمش عليها ما ديروهاش، وزيدوا كونفيرميو مع البروف تاعكم. لو كليون حيخلصني، دونك شكون لومبلوا هنا؟ سي لا بنك. الكونت تاعها نحطوها في الديبي، ها هو كي 411 سي لو كليون، نحطوه في الكريدي باسكو راهو هو لا ريسورس. نحطو لي زانتيتولي، نديرو زوج شلطات لخاطرش صارت في لا ميم جورني. شحال حيخلصني؟ بيان سور 200,000 دينار. 200,000 دينار بعت له 200,000 دينار حيخلصني 200,000 دينار، غير اذا يخلصني اون بارتي وبارتي يخليها اكريدي. شيك بانكار بقيمه نيميرو سي بي 06. وي من جهه لو كليون نورمال. بون سي ان ريغلومون، هنا تقدروا تكتبوا ريغلومون. Bon, pour la dernière opération, il y a la sixième, قالك le paiement de la facture FV07. وين راحت ال FV07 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 فوالا، ها هيك FV07. قالك لو بايمون، هنا واش عندنا؟ فونت، دونك لو كليون حيخلصني. هنا كليون حيخلصني، عندي كليون هنا هو لا ريسورس. لو مونطون حيتسجل في الكريدي، لا موitié بار شيك بانكير، نص 50% بار شيك بانكير لا بنك، et le reste par caisse. Donc 50% par chèque bancaire et 50% يدخلوا la caisse. Donc عندنا deux emplois هنا، يجي في الدي بي وتجي هنا في الدي بي. اسك سي كلار؟ عندنا لي ليبيلي تاعهم هاكي، بايمون لا فاكتور نيميرو كذا. شفاو عليها هذه، شفاو وركزوا، ما تبداوش تقولوا منين جات هاد لا فاكتور، عاود رجع لي زوبيراسيون اللي من قبل دوك تخرج في لا فاكتور. عندنا دو زومبلوا هنايا في ليكزارسيس، راني بينت لكم، راني درت لكم اللي تقدروا تسجلوا بهذه الطريقه. عندنا دو زومبلوا، عندنا لو كونت تاع لا بنك وعندنا لو كونت تاع لا كاس، هما لي دو زومبلوا. نسجلوا لي زانتيتولي تاعهم هكا. شكون هو لا ريسورس؟ سي لو كليون. 411 ريسورس سي لو كليون. يا اخي 120,000 حيخلصنا 120,000، لو كليون حيخلصني 120,000. مي لي 120,000 هادو 50% نص تاعهم 50% حيجي كوم بنك اللي هي 60,000، اي 50% الاخرى راح تدخل لا كاس اللي هي 60,000. كي تصوميهم في زوج عندنا 12,000، رانا ايكيليبري. 120,000 ديزولي، رانا ايكيليبري هنا. اوكي. واللي يحب يفرقهم يفرقهم، واللي يحب يديرهم في فرد كونت يديرهم في اسمها في فرد قيد، يعني في اوبيراسيون وحده يديرهم في فرد اوبيراسيون ويسجلهم، لا ضير في ذلك.
عادي جدا تقدروا ديروها هكا نورمال. المهم تشوفوا لو كليون ديروا له لو كونت توتال تاعو كي يكونوا راح ديرهم في فرد قيد، ديروهم توتال تاع لو مونطون في الكليون، ومن بعد ديروا لو بورسونتاج اللي يروح لشاك إليمون، لا بانك 50% اي لا كاس 50%. مي لو كان تفرقوهم ديروا 60 في الكليون بور بانك 60,000 et تعاودوا تكتبوا 60,000 pour le client et 60,000 pour la caisse. اسك سي كلار؟ واللي يخاف يغلط ديروا هاد لا ميثود وفرات اللي مسجله قدامكم هنايا في ليكزارسيس. ما شافش لو كور راني نخليه لكم في لو اي باش يفهمني واش راني قاعده نهضر. اوكي بون نروحو نديرو التوتال تاع الجورنال تاعنا. صاي كملنا لي زوبيراسيون، نروحو نجمعو كامل لي مونطون اللي في الديبي نحطوهم هنا، ونجمعو كامل لي مونطون اللي في الكريدي ونحطوهم هنا. لازم يخرجوا متساويين. لو كان ما يخرجوش متساويين كيما قلت لكم يا زدتوا صفر يا نقصتوا صفر يا غلطتوا في اللي نورمالمون يتحط في الديبي حطيتوه في الكريدي ولا درتوا ديغا، المهم ولا غلطوا في لي شيفر. لازم يخرجوا متساويين. لو كان ما يخرجوش متساويين سما راكم غالطين. و لو برينسيپ ديزولي لو برينسيپ دو لا بارتي دوبل راهو ماهوش محقق لو كان يخرجوا لكمش متساويين. اوكي بون ليكزارسيس هذا شويه طويل، راح ندير فيه دو بارتي. كملنا مع البيلون انيسيال والجورنال. الفيديو اللي بعده راح نديرو فيه لي كونتيتي، راح نديرو فيه لا بالانس et à la fin c'est le bilan de clôture. نتلاقاو ان شاء الله في لا دوزيام بارتي وين نديرو فيها لي كونت تي. باي باي.